يا أهلا وسهلا فيكم. المقلوبة، المقلوبة من الدامات الجميلة والممتعة واللي ياخذونها اللاعبين باستمرار. شوفوا معي، المقلوبة تكون على النحو التالي: كش 2، مجبور ياكل هني، طبعا إذا أكل هني راح يطلع شيخ، وهذه مربوطة. أكل هني، يقول أكل 2. الحين هذه فكرة المقلوبة، إنه يكون حجرين، الخصم هني ملاصقين وفي حجر هني. أحيانا أو غالبا يكون حجر ودامة، حجر خصم ودامة الخصم. ما ياكل باللي فوق، الحجر اللي فوق، ياكل باللي تحت. أكل، شوفوا، لهذا السبب سموها مقلوبة، لأنها تنقلب أو تدور. أكل، أكل الحطب اللي أمامه. هذه باختصار فكرة المقلوبة. بهذه اللعبة الخصم طالب كش حجر، يقول له أكل، طبعا راح ياكل هالحجر. يقول له أكل 2. ما ياكل هالحجر، ياكل هذه، على أساس لما ياكل تصير المقلوبة. أيضا من لعبات المقلوبة لفيكتور حنة، الخصم طالب كش حجر، ياكل. طبعا إذا تقول مثلا وإذا ما قال كش، أخلي لك إياه من غير كش، بدل لا تكون هذه هني هذه هني. صارت المقلوبة. طبعا كشة يعلق هذه، ياكل 2 ويقول دامه، وياخذ الأحجار. مقلوبة للحاج محمد علي الداعوق. ميزة المقلوبة تصير بعدة أشكال وبأكثر من موضوع. مقلوبة للأستاذ شادي. طبعا ما يقدر ياكل هني، راح تاكل وياكل وتطلع دامه، مجبور ياكل هني. شوفوا معاي النقلة هذه. ناكل هذه، راح تاكل هذه، عقبها ياكل وتصير المقلوبة. انزين، إذا ما أكل هذه أكل هذه، ما تاكل هذه تاكل هذه أيضا. انزين، ياكل بالدامة، عنده دارين، إذا أكل هني راح تاكل هذه المقلوبة. طيب إذا طب هني أيضا مقلوبة. مقلوبة للاعب التركي هالوك أوراك. طبعا مجبور ياكل الحجر. صارت المقلوبة بهذا الشكل. مقلوبة جميلة للشاب اللبناني المبدع أحمد هزيمة. طبعا مجبور ياكل هالحجر. الحين ياخذ المقلوبة. طبعا هذه دامة الخصم. دامة للأستاذ شادي. من اللعبات الجميلة للأستاذ شادي في لعبة المقلوبة. بينت ولا بعد؟ هذه النقلة الأخيرة. دانا. طبعا هذا كش حكم انساق أخذهم في كل الأحوال يأخذهم. نزولا لطلب أحد المتابعين والمعلقين في القناة، اقترح أني أضع في كل حلقة دامة من غير حل، على أساس يفكرون فيها اللاعبين خصوصا المبتدئين، ويرسلوا لي الحلول في التعليقات. طبعا على أساس تكتب لي الحل لازم تعرف أن الرقعة مرقمة، وفي كل دار يحمل رمز ورقم، يعني هذا الدار A1 B1 C1 إلى H1، بعدين هني A2 A3 A4 إلى A8 وهكذا. يعني مثلا إذا تقول الحل في البداية هذه مثلا تقول D2، هذا D1 D2 D2 إلى E2 وهكذا. هذه النقلة H4 إلى H5، أو تقول H4 5. وصلنا معاكم إلى نهاية المقطع، نلقاكم إن شاء الله مع دامة الذبابة. مع السلامة.